تعالوا اليوم نعمل أطيب ترويقة بتشبع وبتفتح النفس وبدون سكر، ورح تحسوا بالشبع أنا متأكدة، وبنفس الوقت رح تكون مغذية وما رح تحسوا أصلا إنه ما فيها سكر. بالعكس رح تنبسطوا كتير ورح تحبوا تسووها كل يوم. تعالوا نشوف كيف حضرنا هيدا الكوب من غير شكل سوا. اول شي رح اخد نص كوب من الشوفان، ورح اخد معه معلقة كبيرة من بذور الشيا، ورح اخد معها كمان بديل السكر، رح اخد معلقة صغيرة من القرفة، وكمان رح احط معها رشة صغيرة من الفانيليا بتعطيها نكهة كمان كتير طيبة. كمان رح احط نص كوب من الحليب الدافئ، فينا نحطه سخن كمان اذا مستعجلين انه يستووا معنا بسرعة. وكمان اخر شي رح احط من زبدة الفستق، رح احط ملعقة صغيرة، بنعرف قد ايه هي مغذية، رح احط ملعقة صغيرة لانها بتطعم كتير. وهلأ رح حرك كل هالمكونات مع بعضها. هلا اذا بدكم اياها تستوي على مهلة ومش مش مستعجلين عليها، فيكم تحطوا الحليب بارد وتحطوا المكونات هيدي كلياتها بالبراد كل الليل، بتصير عندكم جاهزة الصبح اذا بدكم تاخدوها معكم على الشغل. واذا مستعجلين عليهم بدكم تتروقون الصبح، فيكم بكل بساطة تسخنوا الحليب وتحركون كتير منيح وتتركون. هلا رح نتركهم 10 دقايق لحتى يتش معنا الشوفان وبذور الشيا، ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمها سوا. هلا من بعد ما نقعتهم 10 دقايق بالحليب السخن، شايفين كيف نفشوا عنا وصاروا جاهزين ليتقدموا. بس طبعا رح نقدمهم بطريقة بتفتح النفس. رح اخد كوب التقديم، طبعا فيكم تقدمون بأي كوب عندكم اياه او بأي كاسة. ما بخبركن ريحة زبدة الفستق وريحة القرفة عاملين شغل غير شكل، بتشهي. هلا حبيت زينا بشوية تفاح، عندي هون شرحات من التفاح وشرحات من الموز، حبيت بس هيك مجرد للزينة اذا بتحبوا طبعا، وما بيأثر اذا عندكم اي نوع فواكه كمان بيمشي الحال. وراح احط كمان كم شرحة من الموز بهيدا الشكل، مجرد لتفتح النفس اكتر. وحبيت زينها كمان بشوية لوز ناي، نعرف قديه هو مغذي بس ما تكتروا منه طبعا لانه بقلبه دهون، بس مجرد للمنظر. وهيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت. اطيب ترويقة. طبعا اذا عندكم فريز او كيوي او اناناس او اي نوع فواكه، ما بيأثر اذا غيرتوا نوع الفواكه حسب ما انتو بتحبوا. بتمنى تكون وصفتنا لليوم عجبتكم. اطيب ترويقة مغذية وصحية وبدون سكر وبتشبع وعلى ضمانتي. وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. وبس ما تنسوا اذا بعد ما اشتركتوا بالشانل يا ريت تشتركوا وتعملوا لايك وكومنت، وكمان ما تنسوا تعملوا فولو على الانستغرام. واكيد كل المعلومات حتشوفوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.